نزل الدين العام للدولة من 95.6 مليار دولار لأقل من 13 مليار دولار. السببين: انخفاض القيمة الفعلية للسندات بالليرة بعد تدهور سعر الصرف، وانخفاض قيمة السندات بالدولار يعني اليورو بونز بالأسواق العالمية. بس رغم هالانخفاض ما استفادت الدولة بعد لإعادة ترتيب ديونها بسبب تناقض المصالح بينه وبين القطاع المصرفي. بآخر 2020 وصل الدين العام بلبنان لل 95.6 مليار دولار، أكثر من دوبل الناتج المحلي. 59 مليار ونص دولار منهم دين بالعملة المحلية، و36 مليار الباقيين دين بالعملة الأجنبية يعني يورو بونز. أولاً، انخفاض قيمة سندات اليورو بونز. ما بتتخطى اليوم قيمة سندات اليورو بونز اللبنانية بالأسواق العالمية 15% من قيمتها الأصلية. إذا طبقنا هالنسبة على مجموع اليورو بونز بتطلع قيمة هالسندات بالسوق 5.4 مليار دولار بدل 36.05 مليار دولار. السبب هو إنه السندات بتنباع وبتنشرى بالسوق وبيصير عندها قيمة سوقية يعني ماركت برايس مختلفة عن قيمة السند الأصلية وقت الإصدار. بتتأثر هالقيمة بكتير عوامل، بس العامل الأهم بيبقى درجة مخاطر الطرف المديون يعني الدولة. مثلا لما تتعثر الدولة وتعلق الدفع بتدهور قيمة السندات بالسوق، وهيدا بالضبط يلي صار بلبنان. نظرياً بتقدر الدولة تشتري اليوم ب 5.4 مليار دولار كل سندات اليورو بونز. مش رح يقبلوا يبيعوا كل أصحاب السندات بهالسعر الواطي، بس الأكيد إنه الدولة بتقدر تشتري نسبة كبيرة من هالسندات ب 15% من قيمتها الفعلية. وحتى إذا ما كان بدها الدولة تشتري، بتقدر على الأقل تنطلق من هالرقم لتفاوض على تخفيض قيمة السندات وتطلع حالها من الوضع القاسي اللي قاعدة فيه. ثانياً، انخفاض قيمة السندات بالليرة اللبنانية. بتبلغ قيمة السندات بالليرة على الورق اليوم 59.54 مليار دولار. هالحسابات معمولة بحسب سعر الصرف الرسمي 1500 ليرة. إذا منطبق سعر السوق ما بتتجاوز قيمة الدين ال 7.2 مليار دولار. نظرياً بتقدر الدولة بهالقيمة المحدودة من الدولارات تسدد كامل دينها بالليرة. بالواقع ما في سيولة بالسوق كافية لتشتري الدولة هالقد ليرات وتسدد كل الدين العام، بس قادرة الدولة بهالطريقة تخفض تدريجياً نسبة كبيرة من قيمة الدين. والأهم، إذا قررت الدولة تستعمل الدولار لتسدد سنداتها بالليرة رح تكون عم تعالج بشكل غير مباشر أزمة سعر الصرف، لأنه ضخ الدولارات المتوفرة من المساعدات أو من المصرف المركزي بيقوي سعر الليرة. بتتطلب كل هالسيناريوهات إدارة فعلة لملف الدين العام، إدارة مش موجودة لثلاث أسباب. أولاً، الدولة ما عندها خطة مالية لتفاوض على أساس الدائنين أو لتفكر كيف تتدخل بالسوق وتسترجع سندات منها. ثانياً، المصارف رافضة لهلأ تتحمل أي اقتصاص من قيمة سندات الدين بالليرة. ثالثاً، حدد مصرف لبنان خسائر المصارف ب 45% من قيمة سندات اليورو بونز بدل التعامل مع حقيقة خسارة هالسندات أكثر من 85% من قيمتها بالسوق. كل يوم عم يمرق عم تتسجل فوائد جديدة على الدين باقتصاد مخنوق، والسياسة الوحيدة اللي عم تتبعها الدولة من سنة و5 أشهر هي سياسة الهروب من التعامل مع الأزمة.